احنا جمعية نور الصباح للسكاكيبة، جمعية نور الصباح للفنون التقليدية. نديروا الأكلة الشعبية، حلويات، ونديروا هذه نوعية من الأكلة الشعبية تاعنا تاع مدينة سكيكدة. عندنا مثلا هذا براج، هذا البراج نديروه باللبن ولا بلا حليب. هذا السميد مبسس نحطوا له تمر الغرس، تمر معجون، عندنا الغرس بطبيعة الحال. وعندنا هذا فتات، نقولوا له فتات. الفتات هذا نقدروا نديروا له نوعين، طاجين حلو وطاجين مالح. هذا كيما هذا نحكموه نفتحوه نحطوه يفور ونديروه في المرقه، نقولوا له طاجين مالح. من النوع هذا نحكموه نقصوه بالموس، نلويوه ونقصوه بالموس ونديروا له مشلوش للمناسبات، نحطوا له العسل والزبده ونفوروه ونديروا له نزوقوه ونديروه في المناسبات. هذا ثاني من هذا الفتات نقدروا نديروه مطاوي، اسمع عجينه وحده نقدروا نديروه مطاوي نشربوا به الحليب، نحطوا له العسل. وعندنا ثاني هذه شخشوخه. عندنا في الشخشوخه ثلاث انواع. عندنا النوع هذا نقولوا لها الشخشوخه المنتوشه، ونسميوها الشخشوخه المنتوشه. شوف نتشوها باليد، شغل نحكموا الوحدة نطرحوها العجينة ماء وملح ونعجنوها مليح ونحكموا نتشوها باليد نقطعوها نقولوا لها شخشوخه منتوشه. وعندنا هذه على شكل ضفر نقولوا لها شخشوخه الظفر، نديروها بالظفر، نحكموا نطرحوها ونحكموا الظفر تاعنا ماشي اليد، الظفر بالظفر ونقلعوا عليها، نسموها شخشوخه الظفر. وعندنا هذه شخشوخه المقص، هذه نخدموها بالمقص. علاه نخدموها بالمقص؟ parce que هذه تطلب لنا وقت. هذه شخشوخه الظفر شخشوخه منتوشه نخدموها في الاغلبية الاوقات. معناها الوسيلة اللي تخدموا بها تسموا عليها الاكل. voilà تسمى شغل هذا كي نعودوا فارغين الشغل، كي تعود المراة تفض خدمتها في البيت تعود تقعد وتخدمها بشوية، ولكن هذه اسرع وقت نخدموها بالمقص. كي نعودوا مزروبين نخدموها بالمقص. عندنا هذه التريده، هذه التريده عندنا هي عجينه وحده بطبيعة الحال كيما الشخشوخه كيما التريده، الماء والملح، الماء والملح مع السميد. نحكموا هذه مثلا، عندنا هذه نخدموها بالماشينه، تجي صغيرة ماشينه، تعرفوا الماشينه تعرفوها ولا لا؟ تاع شنو الماشينه؟ الماشينه تاع لي الحلويات والعجائن. روبو ماشي روبو، لا ماشينه هكا عندها سنين تقصت، نديرو بها الرشته، نديرو بها هذه نخدموها في كي تعود عندنا ما عندناش امكانية الماشينه هذه نخدموها باليد. التريده هذه نخدموها باليد، نحكمو نديرو عجينه نطرحوها كاملة مليح بالقراص، نعاود نقولوا القراص نطرحوه به، ومن بعد نحكمو نحطو فوقها شوية نشابه ما تلصقناش، نحطو فوق بعضهم مثلا 5 ولا 6 ولا، ونحكمو نقصوهم هكا. هذه باليد تريده. عندنا هذا الفريك نديروه في رمضان بالجاري، كيما نتوما ديروا الحريره، حنا هذا هو المشهور عندنا. هذا كسكس نقولوا له المغلوط، كسكس الشعير تاع الزرع، تاع الزرع نقولوا له المغلوط. نقولوا الحشايش، نخدموا به الطعام الحشايش، حنا نقولوا له المغلوط. عندنا هذه غريبيه نظن معروفة ثاني، معروفة. هذه مسمنات مقركشات، نقول لك مسمنات مقركشات. هذه وهذه، هذا قريوش وهذه مقركشات. سما صنف واحد نقدروا نستغناو على هذا، سما شغل كيف بعض. هذا الكسكس، هذا كسكس ابيض تاع السفه هذا. وهذا وش المردود؟ وهذا العيش. عيش قولوا له مردود هذا. هذا خمسة. مردود. اصحاب الاغواط يقول له مردود. عندنا هذا محقن، حلوة المحقن نديروها عندنا محقن شغل كي طابع هكا نتكاو عليه محقن يخرج لنا هكا. هذا الفطور باه نفطروا حلوة. عندنا هذا الطاوي كما تهضرنا عليه. عندنا هذا الطبق تاعنا مقرود. مقرود نديروه ما نقليوهش كيما نتوما واقيلا تاعكم احمر. نطيبوه في الزيت. لا احنا ما نخدموه نحطوه في ال four ولا في ال cuisine، ما نقليوهش. نحن نديرو في الزيت، نطيبوه في الزيت، نديرو نطيبوه في الزيت، نديرو في العسل. هذا مشهور عندنا في المناسبات، المقروض يكون يخطينا تسمى في العراس ماشي. عندنا هذا كروكو ثاني نشربوا فيه الحليب الصباح. ها هذا وهذا. عندنا هذه بسيسه، هذه البسيسه كي نحطوا لها الزبدة والعسل وخلطوها تولي زريره، نقولوا لها نتوما تقولوا لها روينه بصح حنا نقولوا بسيسه ولا زريره كي نحطوا لها الزبدة والعسل. عندنا هذا الثاني خبز الدار، وهذا كسرة الشعير هذه، وهذا الكسرة العادية تاعنا تسمى مبسة ونحط لها شوية خميرة، وهذا مطلوع. بارك الله فيك حمودي. فيك بارك.